عليكم فيديو اللي déjà صورته مع مرشحة كانت عندها الحصة الاولى. بغيت نشارك معكم بعض التفاصيل كيديروا التعامل مع l'embrayage، مع ال vitesse والحركة ديال ال volant، حيت بزاف ديال المبتدئين كيلقاو مشكل في ال volant. طومون هي هكا الوسط، اسمح لي حيد يدي. premier لاحظ فين جات دابا ال vitesse. هنا القدام كيكون عامر، غيكون اما premier اما troisième اما cinquième. اللور غيكون deuxième، quatrième، marche arrière. الفرق ما بين هاد الفيتاسات هو بحال دابا premier، deuxième خص ال vitesse يجي هكا لليسار صافي، cinquième، marche arrière خصو يجي عاوتاني لهنا، troisième، quatrième غير في الوسط صافي. اذا انت فاش اختاريتي premier ولا deuxième، بلا ما نحني راسي ال vitesse نحاول ندفع ال vitesse هكا لجهتك. لاحظ الحطه ديال يدي، ما كنجمعش يدي بزاف، ما نحطش عاوتاني يدي هكا من فوق، هكا في la paume ديال يدي. يلا دير جرب. c'est bon، هذيك premier، ردها للوسط، pas mort الوسط، c'est bon، هذيك pas mort. عاودها بلا ما تشوف، هز راسك مزيان. عاوتاني عاودها، premier مزيان. لا بغينا deuxième، deuxième en face ليها، زيد عندك عاد اللور، c'est bon مزيان، pas mort. بغينا troisième، لا هذيك premier، troisième في الوسط، اذا غادي نزيدها لقدام. غير هكا. غير هكاك، c'est bon. quatrième عاوتاني اللور، pas mort. عاوتاني cinquième تزيد vitesse لهنا اليمين لقدام، pas mort الوسط، عاوتاني marche arrière لعندي اللور، c'est bon مزيان، pas mort. واضح. هذا هنا ديال les essuie-glaces ديال القدام واللور. الا طلعتو كنخدم essuie-glace القدام، كنهبطو باش كنطفي، كندور له الراس ديالو باش نخدم essuie-glace ديال الزاج اللور صاي. هذاك اللي ملي ال signal، هبط ال signal لتحت، commande اللي ملي ديال ال signal هذا هبطو لتحت ال signal اليسار. لا شوف هكا بصبع، تكون حاطه يديك على ال volant كتقيس هكا بصبع. لا اسمح لي حيد يديك، كتحط يديك هنا في الجنب وكتحرك بحال هكا، فهمتي؟ ما خصكش تشد ال commande حيت déjà هو راه مفيكسي، يعني انت توجهو للبلاصه اللي انت بغيتيها. قيسو، ردو للوسط. لا كتشديش ال commande، ماشي مشكل، ياك صافي، ردو للوسط يلا صافي. و ال commande على حساب بحال دابا انت شنو بغيتي دور، واش اليمين ولا اليسار، باش ما تدوخش. كنتي تهبطي ال volant لتحت كتهبطي لتحت، كنتي تطلعي الفوق كطلعي essuie-glace الفوق. ال signal، ال commande ديال ال signal. طلع الطوموبيل، كنقاد الكرسي والمرايات والسمطه. انت قاديتي الكرسي مزيان، المرايات كتحاول تقادي هاد المراية اللي في الوسط حيت هي اللي رئيسيه، عاوتيها تبين لك الزجاجة اللي لور كاع كلها، تبين لك الزجاج اللي لور كاع كامل. نعاودها معاك شوية باش تعرف بحال هكا خصها تكون. باش كيبان لي. تبان لك اللور. بحال دابا انت فاش تكوني غادا في الطريق خصك قبل ما بحال دابا قبلتنا لهي كاين ملتقى ديال الطرق، قبل ما نوصل تما كنهز عيني للمرايه، كنعرف واش جي شي واحد مدوبلني على اليمين او على اليسار، وغالبا كيكون داك التخوف من الماطر، من البيكالات، فهمتي. من بعد كتعاود المراية اللي هاد اليسار، المراية هنا ديال اليمين، هادو déjà راهم مقادين على حساب les conduites. صافي درتي السميطه ديالك مزيان، تكون رجليك على l'embrayage وعلى ال frein من الاحسن، هو ال minimum خصك تكون رجليك على ال frein فاش تبغي démarrer. هذا هو ال frein. oui، ال frein في الوسط. هذا l'accélérateur. داك l'accélérateur داك باش نزيدو السرعة صافي. شدي ال frein شوية c'est bon، حيت دابا حنايا باش نديماريو احتمال تكون شي طوموبيل قدامنا، ماشي ديما غادي تكون. اذا هي حركات كنتعودوها بالنسبة للسياقه، السياقه ممارسة، يعني هاد النهار كندير ديك الحركة بعدو صافي حتى كنتمكن مزيان صافي. انت كحصه الاولى ديالك خصك من الاحسن تعود انك تحط رجلك قريبه على l'embrayage، ال frein، ولا كيما قلت لك ال minimum تكون رجلك على ال frein صافي. كديماري start، هادي ما فيهاش الساروت، فيها bouton هنا يبرك عليه، c'est bon مزيان. déjà راه ال vitesse pas mort، دير premier عندك premier كيما وريتك دابا، ديك troisième حيت premier قلنا خصها في جهتك، pas mort الوسط، رد ال vitesse للوسط اي بشوية، يلا premier جهتك للقدام، c'est bon هكاك للقدام مزيان. كاين frein à main هنايا، حاول تبرك على هاد ال bouton هادي، شداش ال frein، c'est bon هكا مزيان واضح. كاين اللي فيها frein à main، داك اليد كبيرة كتعليها، وكاين هادي فيها بوطونه بحال الشكل ديال الساروت. عوض ما ندور الساروت، هادي فيها بوطونه. باش ندمج في حركة السير، ندير ال signal على اليسار لتحت. حط يديك على ال volant مقادين، طلع يديك شوية لهنا الفوق، مزيان، هبط ال signal لتحت. دابا علاش درنا هنا ال signal؟ باش نبعدو شوية على التروطوار، صافي. هبط ال signal، هبطو لتحت، c'est bon، خليه تما. باش نزيد خصني نحيد رجلي على ال frein، نحيد رجلي على l'embrayage بشويه. كما قلنا قبيله، الا حيدت بزاف تسكتلي. برافو عليك. دور شوية ال volant على حسب هاد الحفره. لا، دورها لوسط الطريق، زيد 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 زيد، دورها. كاين واحد الحفرة هنا حداها، مزيان، صافي، رد داكشي اللي دورتيه، مزيان. عاوتاني دور شوية لهنا اليمين ولا رد داكشي اللي دورتي، برافو عليك. ولا رد ال volant للوسط. باش تعرف ال volant مقاده، خص اللوغو يكون في الوسط. قاد اللوغو ديال ال volant. صافي، حنا déjà دايرين واحد السكوتش تما الفوق. هي هادي. oui، هكاك بلي راه الروايد مقادين. دور ال volant كاع كلها على اليسار، نشرح لك شوية ال volant، كلشي مزيان. دابا الروايد راهم واقفين، يعني راهم مايلين لليسار. انا باش نقادهم، شوف في ال volant ديالك، قادي اللوغو المرة الاولى بحال هكا، صافي، قاديه المرة الثانيه، زيد دور لعندي. دابا راه الروايد هكا مقادين، صافي. الا طلقنا l'embrayage غادي نمشيو نيشان، صافي. واللي عاود قلب كلشي لليسار، قلب ال volant الشمال، كلشي كلشي. هذاك اليمين، سير بحال بحال، ماشي مشكل، دير اليمين. دابا كاينين كيما قلت لك ثلاثة ديال الدورات. الا كنت مدور ال volant كاع كلها، باش نقادها خصني دوره ونص. اذا كاينه دوره ونص على اليمين، دوره ونص على اليسار، صافي. زيد دور لعندي حتى توقف، زيد، c'est bon، قاديهم، واحد، جوج، صافي. هادشي الا كنا ندورو. الا كنا غادي نغيرو الاتجاه او بحال دابا نديرو demi-tour، ندور في بلاصتي، شي بلاصة صغيره، درب صغير ندور فيه. ولكن الا كنت بحال دابا باغي غير نقادها كما قبيلة فاش كنا جايين في داك ال couloir اللي داير قبالتنا، كنديرو غير ربع دوره، نص دوره، فهمتيني، كنعقل عليها. دير نص دوره، هي ال volant تهبط لتحت، تزيد هكاك، هذيك نص دوره، ردها. طيب، ها عاوتاني ولي عاود ديرها باش تعقل عليها مزيان، ولي ردها. ويقدر بعض المرات نحتاجو دوره، دير دوره باركه، عاوتاني ردها، c'est bon، مزيان. اذا دابا انت حتى عاد بديتي الحصة الاولى، من بعد بحال فاش كتعود هكا السياقه ديالك، كتولي فاش كتوصل لشي croisement ولا شي rond-point ولا شي حاجه، الا كنت باغي ندور نغير الاتجاه، كنبقى كندور ال volant وكنعقل شحال دورت، واش دورت نص دوره ولا دوره، كنولي نردها، صافي. وفاش كنكون غادي طول كما قلت لك قبيلة كنا غادي بداك الشارع اللي ما كناش غنحتاجو اكثر من ربع دوره، حيت déjà الدرب صغير، لا دورتي اكثر الطوموبيله تمشي لك بزاف. اذا كدور بحال هكا شوية كتخلي يديك في نفس البلاصه، دير ربع دوره، برافو عليك، كتخلي يديك في نفس البلاصه، بحال يديك كتبع ال volant باش داكشي اللي دوراتو كتردو. ردو عاوتاني، مزيان، عاوتاني دور الجهة الاخرى وكتولي عاوتاني كترد. هذا هو ال maximum باش نلقى الطوموبيل في شي شارع. اما هي راه بزاف، بالنسبة لربع دور راه بزاف، راه نقدر كاع كنستاسيونيو بها. الا كنت باغي نستاسيوني en avant، انك غادا باغا توقف فيها اليمين، ستاسيوني، كدير ربع دوره باش ستاسيوني. ولكن فاش كنكون غادي طول وكنبغي ندوبل ولا شي حاجه، ما كندورش ربع دوره بزاف، هي واحد النسبة قليله، صافي صافي، هذا هو اللي كاين. دابا فاش عاد بديتي بحال تلقى شوية ديال على ما تستوعب، فهمتيني. déjà راني حاط واحد الفيديو قبل من هذا اللي نحطو دابا ديالك، كنشرح فيه بلي راه candidat راه خصو على الاقل واحد الربعه، كاين اللي كيستوعب في اربعة الحصات، كاين اللي سته، كاين اللي ثمانيه، فهمتيني. ولكن فوق ثمانية صافي كيولي داكشي اللي déjà خداه كيولي كيطبقو، صافي، فهمتيني. اذا خصك تصبر على وقتك. بحال دابا نقدر حتى ندير واحد ستة الحصات عاد تقدر تقول لي راني ما نفهمش ولا ما نعرفش ولا صعيب. اما دابا انت راه بصح راه ما عارفه والو. حتى حاجه. اذا بحال داكشي اللي كنقول لك كتحاولي ديريه. داكشي. وما يمكنش اصلا داكشي اللي غنقول لك دابا ديريه دابا. اذا هي كل واحد والقدرة ديال الاستيعاب ديالو. حنا كنحاولوا كنهضر معاك بواحد الطريقة اللي ما غاديش لا بغينا نقولوا اللي كنضغط عليك فيها شي شويش، دير هادي وانت خصك ديرها، ولكن راه ما درتيش راه ما كتعتبرش غلط. انا راه ما غاديش نتقلق من داك المسألة انك ما عرفتيش ديريها ولا، بالعكس عادي، راه شوية بشويه، حيت انا فاهم. هي بحال بغينا نقولوا الا فهمتي جوج قاعدات ولا ثلاثة في حصة واحدة احسن ما تفهمي وحده. هذا هو الفرق اللي كاين، هذا هو اللي كنحاولوا حنا نوصلوا ليه مع ال client. الا وصلتي لواحد ثلاثة القواعد في حصة احسن ما توصل له وحده. حيت السياقه ما محدودات، راه كاينين قواعد اساسيين ولكن كاينه الممارسه، وكاين الا بغيتي تدخل للطريق، الا بغيتي دير stationnement بين الطوموبيلات، فهمتي، بزاف ما يدار. اذا كل ما يكون ال client او ال candidat كيستافد ولا كيفهم مزيان، كيستوعب داكشي اللي جالس كتعطيه له، راه كتوصل معاه لواحد des niveaux اللي كيكونوا مزيانين، اللي كيخليوه يتمكن مزيان من السياقه قبل ما ياخذ ال permis ديالو، قبل من الامتحان. هادشي اللي كاين. دابا حنا هنا فاش كنا دايرين رديتي انت ال volant، كانوا مازال قبلتنا هنا التروطوار او السور. اذا حنا اصلا علاش كندوروا ال volant؟ باش نقادو الوجه ديال الطوموبيل، نشوفوا الاول ديال الطوموبيل مقاد. بحال دابا هكا راه مقاد، راه التروطوار على اليمين ديالي، صافي. عاد ديك الساعات كنقاد الروايد، صافي، كنعوجو، كندورو ال volant باش نوجهو الطوموبيل لداك المسار اللي بغيت. راه قبيلة فاش قلت لك دورو دير demi-tour، قلت لك انت شوف، كان خصك تشوفي في هاد البلاصة هادي هنايا، حيت حنا كنا في الجهة الاخرى من الطريق وكنا دايرين ك demi-tour، يعني دير نص دوره وترجع من جيتي، صافي. كتشوف هنايا. الله يعاونك. عليكم السلام، الله يرحم الوالدين. اذا كان خصك تشوف هنا باش كتشوف واش الطوموبيل ديالك تقادت. الا تقادت عاد انت كتبدا تردي داك ال volant اللي قاديتيه، وباش ما تغلبكش ال volant بحال دابا في هاد البلايص اللي كيكونوا صغار. دابا حيت جالس كنشرح لك ال volant، من الاحسن تكوني شاده l'embrayage وانت كدوري ال volant، حيت الا بقيتي مطلقه l'embrayage، الطوموبيل غادي تبقى غاديه، يعني ما تعطيكش وقت كافي باش انت تحركي يديك، حيت كما قلنا الفرق اللي عندك هو الحركة ديالك مازال شوية ثقيله. هذا هو اللي.